شنو هاي الاصوات؟ مليت وانا جاي اسجل الناس حتى يخلص شغلي معفن. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله، انت جديد؟ إيه. شو تريد؟ هاي بطاقة وهوية. اسمك الثلاثي؟ صهيب لفة العويز. صهيب لفة عويز؟ إيه. اسمه انت من يا server الاصلي؟ 750. انت جيتنا من server حيدر 750. إيه. ليش جيت؟ جيت المود. لأن ال server احترق. وقف هسه، اعطيك بطاقتك وهويتك ثواني. جهزت الك، هاك هذا مال الكتاب. بس هاي الامبارح حلوة عندكم. اقرا ايش مكتوب النبي. الاسم؟ ايه. اللي اسمك شنو الثلاثي؟ صهيب لفة عويز. ايه. الصفحة الثانية من server 750. من server 750. رايد تعيين؟ هم؟ تعيين. روح الطابق الثاني، الولد هو يعينك. الطابق الثاني؟ الجو جميل هذا اليوم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك؟ شو اخبارك؟ شنو اسمك؟ اسمي صهيب لفة العويز. شنو رايد من يمي؟ أريد أتعين. تتعين؟ إيه. ماشي. هاك هذه ورقة مكتوب عليها علي عويز الشويلي، تم التعيين. إيه، شنو الورقة قدامك؟ الورقة قدامي مكتوب فيها اسمي. تم التعيين، انت تعيينك تسوي لنا شوارع للمدينة. أنا ما أعرف أسوي شوارع. لا، يا تعرف يا ما تتعين. اي. لا، انا عندي قوة خارقة. طيب، بس من خدك؟ لا. بس من خدك. باوع، هاك هذه شيب راح نعطيك. انا شو استعملت؟ والله خليني اشوف شوي راسك. لا. ساعة. وينه؟ لا. خلاص. انت ما عندك قوة خارقة. ها كذا تستعمل هاي. يا الله، وخر راسك يا اخ صهيب. هكذا شمرتين. ما راح اعطيك stack يعني. طب صدق اعطيك stack؟ حاعطيك 3 ستاكات. خذ هنا هاك هاي. تعال. انا يمك. لا تروح. يا تروح. انا يم دارك. كيف انت جاي تروح؟ هلا، انا يم دارك. على 1 2 3 ب1. يلا ادينا الشوارع، بس مو منا. من يم وينها؟ ذيك ال respawn. Respawn وين ال respawn؟ ها انت رسبنت بي. يعني طبت البناية من عنده؟ هذا. شلون اسوي الشارع؟ منا وكمل الشارع. هنا هيجي. تعال هنا. هنا. وخر شوية راسك. ما عندي هذا الشفل. شو تسوي بالشفل؟ كسر بيه. بطل ما توقف، طلعها هاي الخفيفة مثل هاي جواك. هاي. اي، حط وحدة. نعم. اي، حط وحدة هنا. هاي تكملها هيك لحد البوابة. تكسر القاع هنا. تعرف انت شلون تحط القاع؟ جربين الشفل. شلون شفل، بس لما تخلص ترجعه. نعم. لقاك نفس المكان اللي لقيته بيك؟ هذا وين الشفل؟ لقاك نفس المكان اللي لقيته؟ لا، ما تلقاني اني. وين لقاه؟ انا راح اروح طبعا المكان بعيد، اروح لبيتي. راح تلقى شو اسمه هذا الولد اللي اعطاك الهوية. الهوية؟ اي. مبدئيا انا اشوف الولد الجديد جاي يشتغل شغل كلش حلو، مثل ما جاي يشوفون على الخريطة اللون البرتقالي هو، وجايبني بسرعة خيالية صراحة. يا حظنا على هذا الولد، يا حظنا والله يا حظنا. Oh my God، هذا خلص بسرعة خيالية. هذا يمي. ها صهيب، هلا والله. مثل ما شفنا بديت ملابسي. شنو رايد؟ أبو أنا خلصت الشغل وقال لي الولد خلاني أتعين، قال لي أعطي السفر لك. يعطيني إياه. استنى بس، لا تروح لا تروح، أعطيك الفلوس، الأشياء النادرة على حظك. أول شي نادر طلع لك هو هذا. إيش هذا؟ قوقعة غريبة، بس هاي يعني تسوى هواي فلوس. 12 diamond، 12 diamond. هذا أنت ما تعرف هذه؟ أنا بعرفها. وهذه 7. غير؟ 7 بس أنت تعرف هذا قديش؟ لا والله ما بعرف. 1000 diamond تحصل. ماشي يلا bye، روح لبيتك نام.